دلوقتي احنا في شرم، هننزل على البحر عشان نشوف الشعب المرجانية. يلا بينا يلا. لابسين المايو جاهزين والكاش مايو عشان ننزل البحر بقى ونشوف الشعب المرجاني. البحر هنا بيقولوا جميل جميل جميل. بصوا شايفين البحر عامل ازاي؟ شايفين البحر؟ شايفين المية لونها حلو ازاي؟ بحر شرم ده والله ولا هولندا، والله ما شفتش البحر ده في هولندا. يلا باي باي. عشان اليوتيوب يا جماعه بيشيل المايو دلوقتي. يا لهوي احنا لابسين الكاش مايو عشان خاطر اليوتيوب. راح الجبل حلو قوي منظر وجميل اهو. اجانب بالصعومه اهي، الست الاجنبيه اهي بتتعلم العوم زي فلاحه يا بابا، فلاحه انجليزيه يا بابا. على رأي الكهرباء ني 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 ني. شايفين البحر بتاع شرم حلو. زي ما انتوا شفتوا كده الجبل ورايا بتاع شرم والبحر امامي. البحر ميته حلو قوي. الناس اللي ما بتزورش المعالم السياحيه بتاعت مصر لازم تيجوا تزوروها. الصخور اهي هنمشي عليها.